كلنا منقلد النجوم ومنتسلى ومنضحك، بس قديش حلو لما النجوم بيقلدوا بعض. شوفوا معنا كيف وائل بيقلد أحلام قدامها. ما تعرف تعفق المقام ليش يا أخي؟ هذا الاختيار كان سيء جدا. عندنا المثل يقول أو رويدة عطية كيف بتقلد ماجد الرومي. طف بقى شم ورقة من ورد الغدد المشوار، أنا عم بحلم. في أهضم من ديانا كرزون عم بتقلد حليمة بولند. يلا قولوا ولا وراي حليمة حليمة، واي أبي أمي أبي أبويا دوني حامل. أو أروى عم بتقلد إليسا. ليلة بلبس لك الأبيض وصير ملكك والدنيا تشهد، وأكتم نفسك انت، صوتك انت، وروحك انت، عبالي حبيبي. شو رأيكن بباميلا الكيك عم بتقلد أصالة؟ شو قصته؟ ليك baby جيبوا لي مية يلا. شو اسمه هذا حكي مع صولا؟ بحبه يعني هون ها؟ ايه يلا. أو نانسي عم بتقلد أحلام. شو قلتي نانسي؟ مقهورين بالملكة. شوفوا ما أهضم رامي عياش لما يقلد جورج وسوف. يعني بتحسيه قريب. الحمد لله. هلا خلينا محمد، شو اسمك؟ وبيقلد كمان ربيع الخولي. عمر لك بعيوني بيت حيطان ريف شفوف. بمشي حدك.